Hey yo، السلام عليكم. بعد ما كملنا l'épisode اللي فاتت How Much Is Enough، كما تشوفوا 2/5. واعر على بالك شغل تاع جياحة، 2/5 هذه ثاني. ما تشوفوا مازالت كاين حياة منها. الدار راهي مفتوحة، على بالك حكمني الرعب في الليل كاع هكا الدار مفتوحة. ما تشوفوا مليحة، idée originale هذه زعما تتحوس الدار ودوك تصاور. عجبني غير بيانو زعما اللي ان شاء الله ما يعطونيش copyright على هذا، هذه انا خدمتها يوتيوب. نيسان and سانر، نا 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 ولا سونر سانر. هذه تاع الخوف هذه. والله تاع خوف هذه. Okay خلينا من التمسخير هذا، نروحوا ال letter. Letter نبدا تبدا تكوبا l'image bien sûr بال répétition FPS يهبط. اي حبيت نفهم معلش علاش ذا ال drop هذا تاع ال FPS كي ندخل تصاور دايرينها exprès ولا فهمتش. ما شغل les jeux موش يطلع شغل لي حبسخشينا ويطلع يا ربي 30 FPS، ما فهمتش انا علاه واش موبتيميزينو مليح. بالك بصح عندي علاش يدومونديش بزاف، المهم يطلع بال 200 FPS ولا كيما اوري كان يطلع بال 200 230 حساب. هيا شيء ايه الرسالة. الرسالة هاكي شوفوا واش هذا l'épisode شافيها. اوه في النهار شي راه داير شي هذا تاع راحت لي من راسي دوك الشطاحين اللي شطحوا راحت لي. كما قلت لكم دائما فيريفينا من اللور. المهم العفسة تاع الزجاج هذه كاين شطحة لي زعما داك les plafonds نديرو هكاك زعما في الحيط كاين لي زجاج. نسيتها راحت لي كيسموها. او شو هذا سيما بنت لي ما كهو هاك ذاك الغراب ها وجه ها وجه. او الحية كاع راهي يابسة هنا علاش؟ ليش البدية كان متكي على عفسة شغل ما كانش تخرج. شو كاين من تحته؟ غريبة. ها زعما يبدو الناس اللي يترو فيه هنايا صح شغل صعيبة باش واحد يتحلى بالهم ولا زعما اللورة. شو هذه اللي عطاوها لك مانيش عارف. بالعادي ديسيفن باش يكلخونا. ها هو عطاوها لنا شي باطل المال. شوف بالعاني كي صوالح يعطوني باطل ما نقولكمش كي يعطوهم الناس زعما تاع الصح. شوف باش نربطوها مع هذه c'est bon. هذه شغل اللي déjà درنا عفسه كيما هاك. علاش راكم تعاودوا لنا نفس الصوالح؟ كروطارة برك نديكوفري عفسه من هيه. شو المسمار فراوي بوجي مالو هذا. ايه ما تكشفوت منه يا اخي حاله يا اخي. جو بعد نعلموك فاش ينحي دوك العقدات خاطرش شو ما تكش تفوت. دوك العقدات كون نحاهم شغل نطيقو نمشيو بالخيط بلا سبحان. اوه just cracked. الغراب بزاف واللبن. ايا ايش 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 دواش معاك. وكتبوا موسيقى راهي تدور. يا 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 عرفتها بلي حيرفد. ليش لازم نبقى نطبع في هذيك؟ مثل الغرب مش عارف مالو علاش راهو جايبها مورايا كاع حاط. ايش؟ تكوانس هنايا علاش؟ وجاية؟ اقسم صح عفسة تاع اوري هذه سرقينها من اوري. ها اقسم تبان لك تاع اوري ذي مع التالي كيما دابست لل boss اذا يتسمى ال boss. اخصب. اسمع غير تخرج من بلاصتك يبدا يجي يعطاكيك هاك. حراكم جد. امشي. ايا جا حتى واحد. ها والله ما جا حتى واحد. خلعني بات لك لون. اصبر سير كاين trophy من راح. ما يخلوكش تهبط. راح فهم انت وين راهي الدودي وين راهي اللي ماشي دودي. ايوا الباطة هذه اها قريب. اصبر علاش الباطة هذه وذيك الباطة تاع الطعام عندهم حكاية مع الحاجة. علاش راني حنبني pont؟ ما تسقسونيش علاش. اعطيها سقم هذه. علاش راني حنبني pont؟ نبغيه بزاف خاطش يقيسني لهيه بلا pont. او much too much لامبات فم كيما دي. والله غير غريبة. علاش طاحت هذيك l'ampoule؟ مانيش عارف. Too many questions that I don't even have the answers. صح. l'ampoule كي هبطت لها تسمى مش عارف شنو نديرو بيها. تبني بيها pont. Non بالك c'est possible c'est possible. كل شيء ممكن مع Unravel. وهذا راهو في الطريق يا اخو. علاش راهو في الطريق مانيش عارف. ما قريكم ما قيل ما نعطيكش صوتي فما. او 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 شندير هنا؟ الصندوق هذا يطبع. طبعش؟ Nope. لو ولا يطبع صندوق كيما هذا مال l'épisode quatre كان يتريشي. ما عطاكش يطبع ديك الحجرة هذيك الشجرة. ايه هذه تطلع الفوقة. هي تشوف هي هي هي. هاو كيف داروها عبثا هذه. شي شوي طالعة فوق الحال. شغل باينة بلي لاه ماهيش طالعة فوق الحبيلة سواسو. سما فماك غلطت كي درت pont كي درت كطلع. طلع احكم مليح احكم مليح. سما غلطة حياتي. سما غلطة ما تقوليش راني جايب واحد all the way فما. لا بزاف. الجهة الأولى هذه ما صدقتش ما طلعتش. علاش ما مشاش الخيط هنا؟ هي كتبانت لي شوف تجيب هنا بعد نباسيه لهنا. لبس على حتى نباسيه فما. يسي صحة صحة صحة. على ناحية شوفن. Normalement هكا. ما تشوف. شي هي كاع، شي هي كاع. قلت l'ampoule تتربط مع هذه. بصح لا مبغاش يبني لي. تنجبد هذه، تنجبد، تنجبدش. ما تقوليش غير ذاك الصندوق غير باش نطلع فما، وانا صرت déjà الطريق كيفاش نطلع فما. Too many details. بصح حتى عفسه ما تسحقها. هذا راهو في الطريق جدو، وانا كنت باغي نجيب ذاك الصندوق هنا، طحت ارتبكت. هذه glitter هذه شي دير هنا؟ مديكش لحق لها، كاش ما با يبني pont هنايا. تحت عفسة صح، تجيبني pont من الفوق من ناحية الاخر. تشوف شكيش راح تصدق مي معليش. صدقت صدقت ها صدقت والله لا صدقت. مش عارف بالك طاين بزاف لي ما تمسخرش، ما تمسخرش كاع هذاك. احي منا نحي، وين نقول لك اربط تربط من نيتك؟ راني نتمسخر زعما منين ذاك نسيي وخلاص. تعال دنيش في كل دقيقة. علاش طاح هذا الاخر؟ اوه تمسخرش واعله. قالوا نطق نجي نجري. اوه مجريش جدو كاع. يدق الشا. ها هو اللي كلا trophée كلاه بكري هذا، كما يقول لك اللي يقرا بكري. هذا ال marteau نجيبوه وخلاص. عفسه ما تصلح والله غير عفسه. كاين pont من لهليه، ما تمسخرش، ما تقوليش كاين pont منا للهيه برك. انا طولتها بزاف هذه l'épisode، اني حاس طولتها على الجال هذا التخمام بزاف. طاين لك عفسه كبيرة وسيك تتخمم. هطلع اش كي تصوتك؟ بالك كاين chance تاع نجيب داك الصندوق. لا بالك ها ما نقولش كاع لا، ان شاء الله ليش لا. مشي هنا ما يلحقش الا هنا. نحي من راسك، نحي. شوف واش راه يمشي. لازم تخمم الاعوج ناحية شو من. راني معمرها خيوطة، يدخل واحد هنا يتعكل. كل ما كاش logique هذه، زعما كيفاش زعما كون عقده هنايا تقول بلي حتى كل même كي تنحيها منا زعما حتزيد في الاخرى. شايف زعما مشي هنا زعما راهي la suite منها. رونتها oui رونتها بقوة جدا. تعرفوا بقوة جدا رونت والله. ما تمسخاش الزهر يا جدك والله الا كنت قاصدها. قيلة غلطة على بالك ولا توسوس فينا شو غلطة. كحك غلط تفوت بعد كل ذاك العناء. شغل ذي القيطة اللي بالعاني بونيس. قال له اللي صنع ال jeu قال لهم اذا شفتوا واحد سيب حيكره غير ما كان تخلوه يكره، خاطرش déjà هذه ال version تاعنا الاولى تاع ال jeu سما امون مشيوها. غير تشوفوه كره شوية عاونوه عطولو الحل 100. سما صرات لي هكا هنايا عندك تخطك l'ampoule ها بعدي good. اها القرد شكين منه شكين من تنجبد هذه تنجبد حتى طق الباب حتى طق اوبلا. قبل ما يطقطق الباب نروح شت على فيس باللي كاين منا اكزيستو بركي ما تضويلي نتيا. شفت باللي كاين على فيس اكزيستو donc نروح. انا مكتشف، انايا فكرني مكتشف. شي كاين واحد الميك يسموها كل ما تعلط في ذو الاخر نحس بلي حديده حطيح عليا كيما تاع او راهو monde واحد اخر منا، راهو monde واحد اخر منا. ما تقوليش هذا الصندوق نجيبو تحت باش ناكل truth. اصبر ليش هذا الصندوق ليش؟ انا ان شاء الله ماني موليها. خليني ماني هذاك هو الصندوق اللي حتاكل به trophy garantie من عندي. انا قلت لكم بلي trophy نتكل هاكك. هاك trophy الفوقا صبرت شو مع بزاف راهم بزاف طرق وانا مش باغي نطول. حيموت منا تحت ما يموتش يموت ما يموت يموت ما يموتش يموت ما يموتش حبيبي. الخيط رانا بشبعانين يا اخو، هذه فوق الشبعه هذا الخيط وكثرت لي ما كونسوميتش بزاف. افتح شوف رجع ذاك trophy بركة ولا يموت؟ اي كباب يموت. ايه ذاك الدلوة حنجيبوها، حنجيبوه ذاك الدل. مش عارف ندير بيه من حنجيب. مش حنجيبه. مش حنجيبه. حنجيبه. حنجيب. عندك غير شوفوا ذاك الغرابر. اوه راك بالاحمر. فباغي مش عطاوني وقيل لازم ذاك البرميل. لازم ذاك البرميل. لازم sinon ما كاينش كيف تخبى. impossible. كيفاش نلحقها هذه؟ ايه c'est bon c'est bon. ما نقول لكم انا. bon هنايا bon. bon هنايا ونجيب ذاك البرميل باش الغراب ما يشوفناش. بصح كيف حتى ما اتاكانيش هنا مانيش عارف. اطلع غير غلط، دخلت لي الداخل بالخف، سويتشاو لي الكاميرا الداخل. ايوا اهبط روان. ايوه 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 ايوه، هم قلبوا الجهة الاخرى. عندك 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 عندك، غير قلب لتحت برك. شكون اللي راوج؟ ايه شافه. روحه روحه روحه. ايش ايش انا باغي نلعب على المولى بصح ما بغاوش يديروا لي الكاميرا للداخل. ها روح ها روح. شو هذاك زعما صاب. اوه هذه تتكسر officiel. هذه مش عارف ليه هذاك اللي trophy. شدك شحال على trophy، كاين 5 trophy في كل mission. كليت واحد وقيل ال mission ولا ما كليت والو؟ نشوفوك ناكلو trophy. شي اللي خايف هادي تكسر بينها، ما يبنيش bon هنايا. داك الدلو مكاينش فاش نجيبوه. شوفوا داير برجليها. كاش فين نجيب داك الدلو؟ فاش تيكل داك الدلو؟ كسرتو الزجاجة. شنو اللي راه تحت الارض هاكا؟ ايه تكسر. ها تشوف مات. ايه موت. هي trophy وش درت بينا؟ بركة ال trophy مش عارف فاش ينتقل. اوه كلبة. ليش الكلاب؟ ليش؟ خليتش عندك، خليتش ما تجيبش كلبتش. اصبر هنا. اها راح تطيح علينا هذه. اها trophy. I'm coming to get your. ولا تفوتش بالعانية. كانوا عارفين بلي حنديها لل trophy. اطلع صوتي. علاش راح نحاها مانيش عارف. ما نقول لك فاش نجيب. ايوه ايوه ايوه. راه مكسر ذاك الماء. راه كسرتها الارض. ذا هو problem، هو problem. خليته يموت. مش كيش لا حنلحق بهذه. خليته يموت نشوفوا est-ce que نلحقو ما نلحقوش. الله يسهل. عباك ما كنكون نسحق هذيك الاخرى في هذه الجهة وجبتها لله. عيانة بزاف. يقول لك كلش في بلاصتو، مكاينش عفسه زعما تديها ماشي في بلاصتها. normalement مانيش غلط. مثل هذا مثل في الساعة بنا pont ذاك مبغاش يبني. تمسخر بيا ولا كيفاه؟ Pont هذا على موش يبري. العقب هذاك يطلعوا ليه بلوخ. بعد لازم هكا باش تجي. كم ما تطلع ما تطلعش ايها ما تجيش. ايا مساكين ما تقتلكش. قال لك what doesn't kill you make you stronger. اسمع هذه ما قتلتنيش كباب نرجع خشي. ايش ايش اوه sauvegarde هذه رخاص. وعلاه sauvegarde اللي مكسرة. وعلاه اديها ان شاء الله ماكم باتها. هات ليش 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 شتوم والله غير ما تاكل. شاف العبط هذه ما يخلوك تاكل، ما ياكلوا ما يخلوك تاكل. ما لا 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 تقول ليش هذيك نجيبها هنا. واي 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 واي. بعد الخطأ الذريع والفاشل في محاولة أخذ هذه القفلة، هذه القفلة ما قدر يتبان رود هاي. بس القفلة هو الجهة هكا ولا كبيرة القفلة. حاولت أن أكتشف ولقد بنيت مثل هذا الجسر الجميل جدا. جسر خليها ترولي، خليها ترولي. أنا ألعب كيما ذوك تاع اللي خدمناهم ذوك تاع صباح لي اسمح لي نحيلكم شوية حبيلة ما كاينش كيفاه. الله غالب. شو راني داير double couche هنا من ومن كيش عال يا حوجي. هذا شغل كي ربطت من الجهة الأخرى زعما ربطت هنا الأولى بعد هنا ال deuxième، كي جيت ندير troisième زعما في هذه الفوقانية اللي طاحت كمل لي الخيط من هذه. ثم لازم أمور تخمم شوية شو ما بغاش يسكريفي من راسه. اوه اوه مات. نوض بكا نزيد عليها. نوض نوض طالع carton jaune. طبحاش هذه نجيبها ما تطبح. Mémoire. ايه هذا هو الكلب اللي راهو ينبح من الصباح. تشيواوا طام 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 طام. او شكونه ذاك الغراب؟ نسلكو زعما ما سلكوش. علاش كلاني؟ قال لك افعل القا با با. راك تقول لي صح. اروح بوس لي راسي اروح. قالت لي قتلني على بالك. تعلط فيه. شو كدير؟ علاش راك تروح؟ يا وياكلني يا وياكلني. اروح بوس عمو. اروح. خايف نقدم ليه. هيا بوس عمو هيا. ايوا انا ربينها صار له كيما Far Cry على بالك. راه عندي beast دركا تيميتو هذا يا شو طلع له من فمو. وما طلع من الفوق من الرقبة من الرقبة من الرقبة. ماشي انا ني contrôler. لا ماشي انا شغل هبط بانت لي انني contrôle. اوه بالخفه. شو chaque fois يسينيالي. واش راك دير هكا؟ Problème. صحيت كان يعطونا ذاك الكلب نشرب ليه به. اش طويلة اش درت trajet كبير من هنا. Okay هذا هو perroquet. Mais واحد l'émission حس بل انا حسيت لحد الان l'épisode 3 هي اللي حسيتها طويلة كاع وشغل الواعره اللي طقت نخممها. ماشي شغل ماشي الواعره mais صعيبة باش عرفت زعما solution اللي هذه هي. كاش méthode واحدة اخرى ولا، وكلبت معاه. حد الان شغل كلش راهو يفوت خفيف ظريف، reach out خفيف ظريف. مانيش عارف، بالك راني ما هضرتي ماهيش صحيحه، بركا ما تبلوكي، mais هكا بانت لي انا. okay، with collecting the seven collectible ليه with each the eight episode of our journey in novel. so normal بزاف علينا. anyhow، thank you guys for watching. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا، malgré انا ما استمتعتش بزاف. كنعاود لنا ذيك تاع ال R 18 كيف فاتت شابه هذيك. anyhow، شوف التصويره، شوف التصويره كيفاش راهي بدات ترجع. ما بقاش بزاف، شحال؟ زوج، ربعة، ستة، سبعة. اي مش كاع ندخل في ال diary، خليكم تشوفوا شوية تصاور تاع ال diary. قال لك the letter: no matter how far apart we drift، we're still never further than a word away. Why is it so hard to do then when it takes so very little effort؟ هضرة شابة بزاف، شابة بزاف. شو اللي قلت له؟ même رانا بعاد على بعضنا بعض، شغل اللي بعد تاع كلمة شيء، شغل اللي هضرت على ما شوف فهمت انا. ادو الترجمة تاعي، خلوكم تاع جوجل، هل انا نترجم لكم؟ زعما بعد كلمة، زعما far، هذا ما كان ماشي زعما رانا بعاد على بي ميل بعد لحقتها صغيرة. ها الاخر كما كنتم تشوفوا مبقاش. خلينا نبقى نقلب بالصفاحي هكا بالوحدة برك. اللي قبلهم ما وريتلكمش فيهم، ما قريتش المثل ليك. هذه تاع المرة اللي فاتت، how، لا نسيت شي هي، how much is never enough ولا مش عارف شو، نسيت. okay، عطونا تشيت. ايه بتصور بزاف، تصور هنايا down in the hole هذه. they claim to be saviors. شا تحسب طبيب راهو كاتب هذا؟ and say we'll starve without him. Our young do need work، but these people's promises make no sense. How can you save a place by destroying it؟ ايه صح، هنا زعما داير على جال دوك صوالح toxic هذوك. ايه هذه mountain track، هذه ايه على حساب ديك الشجرة دي والكا لا off the rails. صح، you could spend a life wondering what lies at the other end of the track، or you could go find out. It hurts to let someone go، but sometimes leaving is necessary. هذه يصير كشما واحد مات لهم. هذا اللي ما فهمش يروح جوجل normal. خاطرش انا كباب هذه c'est bon تاع البيض، خاطرش انا كباب زعما نحط لكم définition، بعد تقولوا هذا شنو يهدر، هذا تمسخر، مشي كاع مكش كاع من هذا. المهم انا ماشي استعمل انا نحضر لكم direct، بعد نحوس Google traduction. anyhow، thank you guys for watching. ما كنت تشوفوا مبقاش بزاف تصويره، يا ربي شحال بقات، يا ربي بقى لك 4 épisodes. anyhow، thank you guys for watching and see you in the next episode. bye bye.